أنا مصري بناني من بنى هرم الدهر الذي أعيا الفنا. بعد أكتر من 3500 سنة رجع 22 ملك وملكة مصريين للحياة مرة تانية، وطبعا في موكب ملكي. في مصر حاجة ما حصلتش في العالم كله. والله كثير مدللين للميماوات هدول الملكية. وما رجعت فيهم الروح كالموميات واحنا حالتنا حلوة. أنا بقى ما فهمتش رد الفعل ده. التعليقات عربية وعالمية، وأكيد المصرية على موكب المومياوات الملكية. في 2020 ظهر هاشتاج بيقول انه The Pharaohs are back او عودة الفراعنة، بيحكي ان هيحصل نقل المومياوات من متحف لمتحف تاني. كان من الجملة بالنسبة لي باين ان هيحصل حاجة عظمة، فرحت عاملة حلقة عن الموكب في 8/2020 وكانت صورتي فيها كده. بعد شهور بعد ما الموكب اتعمل فعليا، جم ناس يوتيوبرز كتير من بلاد مختلفة واتكلموا بقى اخيرا عن الموكب، وكانت صورهم كده. سبقتهم وده طبيعي لان دول اجدادي. انا من اشهر الفيديوهات اللي كان فيها تعليقات عن الموكب هو الفيديو بتاع البنت دي من كولومبيا. اول حاجة قالتها في التعليق انه اللي انا فاهماه عن الموكب ان عايزين ينقلوا مومياوات من متحف لمتحف تاني. فلحد وقت عرض المتحف ما كانش واضح قوي الموكب، ما كانش واضح قوي الموكب ده اللي هيحصل بيحصل ليه، لكن كانوا مستنينه. حتى الناس اللي مستنهوش وما شافوش الموكب، المصريين قعدوا يقولوا لهم لو كانوا يوتيوبرز شوفوا الموكب وعلقوا عليه. في منهم واحد بالموبايل بتاعه راح موريه للناس، مش عارفه اصلا كانوا صحاب ولا لا، بس وراه الناس في الشارع. فكان اصلا الموكب ده سبب في شهرة يوتيوبرز كتير يعني. And by the way, can I say that this house, it's so pretty? Oh my god, another beautiful woman. All the girls that they shown here, they are stunning. حتى المومياوات شكلها حلو. حتى اتحولت وسائل اعلام عالمية لانهم بيقولوا روتين شعر الملكة تي كان عامل ازاي. اللهم لا حسد معنا، مش حسد خيرنا المصريين. أقل من بسيطة. حتشبسوت تشهد للمرأة المصرية، وهي أصل المثل المصري، ست ب100 راجل. في عهد حتشبسوت كان في مصر حاجة ما حصلتش في العالم كله، هو ان كان في ملكين في مصر، واحد راجل واحد ست. اللي هي حتشبسوت وتحتمس الثالث. عشان كده مصر مليانة بالأسماء. انا بقى ما فهمتش رد الفعل ده. يعني في حد في العالم عنده رأي تاني في استاذ كريم عبد العزيز غير انه حلو وجميل؟ يعني ازاي؟ عدل وبالبعث. بالنسبة لهند صبري، هي أنا شايفة من وجهة نظر هند صبري إن مصر بالنسبة لها كانت حلم وتحقق، وإنها تظهر بقى من ضمن النجوم دول. ده معناه إن مصر كبيرة. ده أنا شفته حاجة حلوة يعني. بس أنا كنت متخيلة إن هيجيبوا حسين الجسمي، لأنه طول الوقت بيتكلم إنه بيحب مصر وبيغني أغاني وطنية كتير، لكن واضح ان التوجه كان نسائي في الجزء بتاع الغنى يعني. كان غريب بالنسبة لي انه ما كانش فيه تركيز كبير على الدور اللي قاموا بيه الملوك دول لما كانوا بيحكموا مصر فعليا. الملوك دول فيهم مثلا الملك تحتمس الثالث اللي هو مؤسس الامبراطورية المصرية، فيهم مثلا الملك سقن رع، ده اول ملك مصري شهيد، وكانت قال انه رمسيس الثاني هو اللي هيكون اول واحد في الموكب. الحقيقة الخبر ده ضايقني، لكن الحمد لله قالوا انهم هيطلعوهم بترتيب الاسرات، ولان سقن رع كان في الاسرة 17 فخرج هو في الاول. ده لبس فستان ياسمين، انتي ليه مش بتلبس لبس ده ياسمين؟ انتي مصري ولا لا؟ الحقيقة مش عارفة اجيبها ازاي، بس هي يعني كليوباترا ولا كانت مصرية ولا كانت جميلة. القمر دي اللي كانت مصرية، وهي عاملة شقاوة في ألمانيا حتى من قبل هتلر ما يكون رئيس ليها. 제 경우 여기가 무건말하고 디자인 현장에서
تحتمس هي جاية من تحوت اللي هو إله الحكمة وسيد السحر. تحوت كان هو أول حد اتكلم عنه في حلقات الهيروغليفية، لأن هو اللي أعطى الناس الكلمات والكتابة. نتيجة لأسطورة إيزيس وأوزوريس ظهر معتقد البعث عند المصريين القدماء، ومنه ظهر علم التحنيط، وبالتالي بقى في موكب المومياوات، فطبيعي لازم يكون في مهابة لإيزيس. وكان غريب بالنسبة لي انهم استخدموا اللغة العربية، اللغة المصرية القديمة. ده كان شيء مبهر جدا. يعني نذاكر بقى دروس الهيروغليفية بتاعتي، نذاكرها. انا اول مرة اشوف حد بيعزف على الربابة ولابس بدلة. معلوماتنا عن الربابة في مصر ان في واحد غلبان بيمشي في الشارع بيبيعها، وبتكون بيعزف بيها، بس بيعمل كده فبتطلع منها اصوات حلوة. فاحنا كأطفال بنحب نشتريها، وبعدين لما بنجربها ما بنعرفش نستخدمها او ما بيطلعش منها الاصوات الجميلة دي، فبنعرف انه الوحيد اللي بيعرف يعزف عليها هو الراجل اللي بيبيعها. بس اول مرة اشوفها بتعامل كأداة موسيقية في وسط اوركستر كامل، وكمان اعرف انها موروث من المصريين القدماء، فدي حاجة جديدة بالنسبة لي. انا مضايقني جدا ان انا مش فاهمة الرقصات، لانه انا حاسة ان معناها كبير. اول استعمار حصل في مصر كان وقت الهكسوس، وقعدوا 150 سنة في مصر لحد ما المصريين خرجوهم منها، وفضلوا المصريين يقاوموا ويواجهوا حاجات زي كده كام سنة؟ آلاف السنين. افتكر الحتة دي معناها كده على ما اعتقد يعني. المعبد بتاع حتشبسوت ده بيقال عنه انه عامل زي الوردة في قلب الصحراء، كمان لان كان زمان في الوان مع الانسيابية في التصميم بتاعه. هو بيعتبر من اجمل المعابد يعني في مصر. بيرمز لقوة المعمار في عهد حتشبسوت، وعشان كده كان في ملوك رجال بيحاولوا يوصلوا للي هي وصلت له في المعمار. وحش وهي عارفة. اعتقد ان حياتنا بتنقسم لقسمين، يعني ما قبل الاغنية دي وما بعد الاغنية دي. ناس كتير قالت انا كل يوم بسمعها من ساعتها. في مصريين قالوا انا من ساعة ما سمعتها مش عارفة اقفل بقي. كان في واحد لما سمع الاغنية دي بيقول انا خايف، انا جسمي كله مقشعر، هل ده عادي؟ واحد رد عليه قال له دي ترنيمة. اللغة المفهومة للكل هي لغة الموسيقى. في بنت مغربية كان التعليق بتاعها على الموكب هو من اجمل التعليقات بصراحة، لان هي كمان بتقرا بقى اكتر وبتعرف اكتر عن مصر نتيجة لانه الموكب عجبها. لكن انا بس في يعني حاجات بسيطة جدا هقولها، انه الصورة دي مثلا مش الاتنين حتشبسوت، الناحية دي حتشبسوت، الناحية دي هي نفرتيتي. الصورة دي فيها ملك وملكة، يعني حتشبسوت دي كانت ملك ونفرتيتي ملك. المومياء الرابعة هي مومياء الملك تحتمس الثاني، اللي كان يعتبر أقوى ملك داس في الإمبراطورية الفرعونية. الصورة دي بتاعت الملك تحتمس الثالث، أنا معرفش الصورة دي بتاعت مين، ما شفتش، لكن الصورة اللي الناحية دي هي صورة الملك تحتمس الثالث. والملك تحتمس الثاني هو كان جوز حتشبسوت، وكان صحته اصلا ضعيفة ومات صغير، لكن كان ابنه هو الملك تحتمس الثالث، وده هو فعلا اقوى الملوك.
حتى كان في واحد عامل كتاب عنه بيقول ان هو كان عمل مقارنة بينه وبين الاسكندر الاكبر ونابليون بونابرت، وقال ان هو اقوى منهم كلهم لكن للاسف كلهم اشهر منه. جميلة قوي، ده منظر حلوة تحفة قوي قوي. في كلام انه هيبقى فيه كمان عرض تاني زي ده لنقل القناع بتاع الملك توت عنخ آمون من متحف التحرير للمتحف الكبير، وكمان هيبقى فيه حفل افتتاح المتحف المصري الكبير. كل سنة وانتم طيبين.